لفيلق الرحمن ولجيش الفسطاط ولجيش الإسلام. 24 ساعة الحقوق بدها ترجع لأهلها. وجبهات الغوطة النائية بدها تنفتح وغرفة عمليات مشتركة. هي الجبهات ما حكر على حدا. الشام للإسلام ونرجع للإيمان، الشام للإسلام ونرجع للإيمان، ايد بايد رجال الفيلق مع جيش الإسلام. جايينك يا شام، جايينك يا شام لندوس الأزلام.